لاله سعد سعود. الصلاة على النبي عليك، تواول ومسمقه، 5 الخموس عليك. ما نتفضلش قدامك لاله سعد السعود بهذا الجمال، المراة المغربية الاصيله، الله يخليك لينا. الله يحفظك ويطول عمرك. وانا اليوم فرحانة بزاف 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 لتواجدي مع هاد العرسان والعروسات والامهات وهذا الجمهور الجميل، وفرحتي كبيرة لان برنامج لاله العروسة هاد العام دار جمع العرسان والعروسات والامهات ديالهم في دار وحده، خلاهم كياكلوا جميع، تيتناقشوا جميع، تيتحاوروا جميع. السعديه ما كيفكروكش في ايام زمان كانت العائلة كبيرة كيتجمعوا فيها الحماوات والامهات والعرسان ووليداتهم والاحفاد. افتقدنا هاد الحويجات، ولا كل واحد ساد عليه بوحده. عندك الحق لاله سعد السعود، افتقدناها، افتقدنا اللمة. مزيان العرسان يكون عندهم استقلالية ديالهم، ولكن ما نساوش اللمة العائلية في المناسبات والافراح. ان شاء الله يا ربي. إيه ان شاء الله، ما نكرهوش ان يرجع هذا الشيء كله.